معاك، والله اذا ما مش معقول هذه واحد سد فمك حكاية. بلا نسمع مرة اخرى على خاطر انتم صرختوا صرختوا. امك هذيك تعرفها؟ يعرفوها. مرير اخرى بس يا ربي لا تقعد في قلبي. ضيعتي مستقبل حياتي. تاكسي تاكسي باش نروح ربي لهنا. تاكسي خويا، تاكسي يا تاكسي يا خويا، رانا خويا، راني عايش خويا بشوية بشوية بشوية، عايش خويا برحمة بوك، نعرف بوك وبوك. فالشوشه دي الحارزه البكوش وماتت. بابا بابا هيا جاتني نعرف امك. اوهو زي امتى فلوس نعرف بوكم. هيا جاتني ميلا تضحك فلوس هكا ربع حلال نعرفكم بالخوات الكفر مقدار حلال.